هنشرح هنا ازاي اشغل سيرفيس او اوقفها عن طريق جروب بوليسي. طبعا كل جهاز يا جماعه تبقى السيرفيس الموجوده عليه حسب الحاله بتاعتها ستارتد او اوتوماتيك او مانوال حسب ما احنا عايزين. عن طريق الجروب بوليسي بتاعتنا هبدا اتعامل مع اجهزه الكلاينت بالكامل. جروب بوليسي سهله جدا بتتعمل تمام وبتطبق على اجهزه الكمبيوتر بتاعت الموظفين او بتاعت اليوزر اللي عندي. هناخد اي مثال هنا عندي نشتغل عليه، مثلا دبليو ار ام بتاعتنا هي دي هنشتغل عليها. هخش على السيرفر عندي. اول حاجه ادي ابقى عارف الكونتينر اللي هو هيبقى جواه الكمبيوتر بتاع الموظفين. تمام اهو هنا في المثال بتاعي لاب كمبيوترز. هخش افتح الجروب بوليسي بتاعتي. تمام واعمل بقى الجروب بوليسي على الاو يو دي. جروب بوليسي جديده خالص وهسميها الاسم اللي انا عايزه، هسميه مثلا ستارت سيرفيس بحيث يعبر عنه. هبدا اعمل لها edit. ومنتهى البساطه هي الجروب بوليسي دي هنطبقها على الكمبيوتر. ادي بريفرنس كنترول بانل، هنلاقي مباشرة فيها كلمة سيرفيس تحت، شايفين يا جماعة؟ هنقول له نيو سيرفيس بقى جواها. هيقول لي ايه الاكشن اللي انت عايزه، انا عايز اخليها ستارت اوتوماتيك اهي. طبعا لازم يسألني عن نوع سيرفيس ايه او اسمها ايه. هبدأ ادور على السيرفيس اللي انا عايزها. اهي لقيتها، هقول له سيلكت. هيقول لي ايه الاكشن اللي انت عايز تعمله عليها، هقول له ستارت، مش اكتر من كده. اوكي تمام. بحب دايما طبعا اعملها انفورسد عليها. وزي التأكيد هنعمل ايه يا جماعة، هنعمل كالعادة جي بي ابديت على فورس على السيرفر وعلى جهاز الايه اليوزر بتاعي. طبعا جهاز اليوزر مجرد ان هو يعمل ريستارت هتطبق معاه عشان ده على الكمبيوتر، او لو عملنا جي بي ابديت على فورس هتطبق برضو عندنا. ادي السيرفر اهو جي بي ابديت على فورس. ونخش بقى على جهاز الموظف اهو اليوزر، رجعنا له تاني. برضك هنفتح الكوماند بروم بتاعتنا، دايما بنحب ادمن ونعمل جي بي ابديت ونبص كده على السيرفيس بتاعتنا بعد ما تتطبق جي بي ابديت ايه اللي هيحصل. هي كانت موجود مانيوال اهي يا جماعه لو فاكرين. جي بي ابديت على فورس. اول ما يخلص اهو يا جماعه هنبص كده ندي ريفريش على السيرفيس اللي على الجهاز ده، على جهاز اليوزر. ريفريش. هنلاقي انها اتحولت بقت يا جماعه اوتوماتيك وايه وراننج اهي. شكرا.